رضي الله عنه تعظيما وإجلالا لك وابتغاء مرضاتك ومرضات رسولك وقصد وجهك الكريم مخلصا لك من أجلك وأعبد في ملائك وأعبدك وحولك وقوتك وما وأهلني به من نعمك وتوفيق مستعينا بك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم
الكلام الذي لا يدرك ولا لا يمثل بالمكان اللهم صل وسلم على حق الذي جل بنا ورسلك كلمة لكم صراطك المستقيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد العالم بما كنا بك اليك يا عبد المنتصر صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل وسلم على إكرام ربنا وعلى عبد المنعم العالم وصدق وإيمانه وعلى الأقوال والكلمة والنبي صلى الله عليه وسلم والبركة والسيف إلى أربع إيمان والخاتم من الأمور إلى خاتم ونورك الله بالذي ولا تدرك وصلاة المكرة وكائن اللهم صل وسلم على إله الذي جل بنا ورسل عليك الإيمان صراط الأبدال اللهم صل وسلم على سيدنا محمد العظيم بارك بك إليك يا عبد المنتصر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين إن الله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم بسم الله يبتدي دعائي ومهربي إليه والتجائي حمدا له به عليه منه ولا يفيض الخير إلا عنه وبالصلاة والسلام أبدا على الذي بعث للناس هدى محمد المصطفى من خلقه والمجتبى له من أهل قربه والآل وصحبه الكرام ما دعا داعي بقلب ذي الدراء وسعى يا رب نسألك باسم الذات وبالذي حواه من صفاته بالأعظم الأفخم من أسمائك وسر المكنون في عليائك وبالذي جرت به الأفلاك وقد عدل قدره الأملاك عن اسمك الأعظم من قد قامت به العوالم وفيه آمت أدعوك يا حي ويا قيوم تقضي حوائجي وما أروم وبكتابك العزيز المحكم وسره ونوره في العالمين وبالذي ألمته محمدا من المحامد فصار أحمدا وبالذي دعا بكل مشهد فيه من الأسماء والتهجد وبالذي دعاك رسلك وما وأتي الأملاك من كل سماء وبعظيم الجاه خير الناس محمد وصحبه الأكياس بك استغثنا وبك التوسل يا ملجأ الخائف يا مفضل أنت المشبه الشفيع الأعظم أنت الوسيلة الكريم الأكرم يا أول المصطفى ويا ملاذي لدى الشدائد ويا عياذي يا من إليه المشتكى والمفزع لدى المكاره وما يروع العجل بالرخاصة يا من له كل العلا وراثة بك توسلنا إلى رب الورى يفرج الكرب الذي بنا جرى أنت الذي قلت وقولك الكريم توسلوا بجاهه إنه عظيم وبخليفتك رسم الأولياء وحوضي ابتراز برسمها إمامنا خلف الهدى التجاني من أذعنت له ذوي الإرفان يا أحمد التجاني يا غيث القلوب أما ترى ما نحن فيه من كروب أما ترى الطيم الذي أصاب وأنت غوث لك المجابة بك توسلنا إلى النبي وبقربان ربنا العلي وأنت نجله ومن سره ومثلنا من نوره وبحره ألستك الوجود ما لم يرضى غير الصحابة فأنت المعلى والمهتدى لأمره من ربي والمجتبى له من أهل قربه فنحمد الله على نعمه إذ خصنا بخير أوليائه أنت المشفع بأهل العصر من كل هول يقتدى بالعشر عليك يا مبد الخلق من بار أحمد حبيب الحق
أينا قطيب من انتبه لكم ويعمل المكروه أهل ودكم عليك بالأعداء قد تمردوا وجردوا سيوفهم وشددوا وصيروا دين القويم وعنكه وهدموا أركانه وملكه إن لم نكن أهل الرياض لظلمنا فعندكم يسع سوى جرمنا يا ربنا بشيخنا التجاري اكتب بنا بسائر الأزمان يا ربنا بشيخنا التجاري اكتب بنا بسائر الأزمان يا ربنا بشيخنا التجاري اكتب بنا بسائر الأزمان وجد لنا بالموت والغفران من الردى واعف بلا خسران واغرق صوت الهدى على الميدان يا مالك بالملك من تفردا واغفر لنا من امرنا ما فسدا ونجنا من كل من قد اعتدى واعف عن الذنوب يا كريم لانك الرحمن والرحيم واختم لنا بالخير يا عظيم واصفى عن الزلات يا حليم ونجنا بالدار من كل فتن يا عالما بالعدل سر وعلن واغننا من فضلك الحق والحسن في الدين والدنيا ومن كل المحن يا ربنا بفضلك المعتمد شيخ الطريقة الامام الاكرم وسر انسانيه بالاوانم وقمنا بالقدر المعتمد وايدا بالصبر واليقين وبالرضا والعفو والتمكين وبالقلوة في ذنين مع الثبات في مقام الدين كما يغير ولا تزدري عن سنة النبي والأفضل إلى فعال يوم نسر العمل ولا تحرف ولا تبدل بجاه أفضل الورى محمد نبينا من عاد كل الشهد والنجد للحساب في غدي صلى عليه الله دون عدد باسمك اللهم يا مجيب نبدأ يا لطيف يا قريب يا ربنا جابر الكثير وغائط الضعيف والأسير نسألك اللهم بالنبي الشافع المشفع الأمي بكلمة الدارين يا من يدعى بأعظم الأسماء يا من يرجى وبعبادك لولا كلهم قد اصطفيت ورضيت عنهم أن ترحم البلاد والعباد وتصلح الخلل والفساد عندما وليت أمورنا بالعدل والسداد يا ولينا واجعل مفتاحا لكل خير لنا ومغلاقا لكل شر وجازيا كل الشيوخ خيرا أمدهم بالبركات تترى وحقق لشيخنا البعبد القادر أمنياته وعامل وحقق لشيخنا البعبد القادر أمنياته وعامل وحقق لشيخنا البعبد القادر أمنياته وعامل بالنصر والتمكين والنجاح واليمن والتيسير والفلاح يا رب يا رحمن يا رحيم يا حق يا سميع يا عليم والطف به ونجيه وكل من إليه ينتمي يا أولي المنن واغننا بما تفعل جودك وهب لنا الفناء في وجودك ندعوك يا حي ويا قيوم يا هو يا دار ويا ديموم أنت ربنا ونعم من يقيم أجل لنا الفرج في معنى الصغير قلت لنا ادعوني فاستجيبا ونحن مولانا قرأنا الباب حفظ على خاتم الأولياء سواك فضل غالب الولاية صلي على النبي والآله وصحبه وأعطني سؤالي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المرسلين وعلى آله حق القدر والمقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. معك فاتحة صلاة الفاتح.